subscribe、 like、 comment、 favorite. سؤال شو الصراحة. اهلا وسهلا بالشباب. كيفك؟ بصحتك؟ اهلا حياتي. شلونك؟ محمد. انت زلمة عواطل. على ابو الرحمن. منيح. والله عواطل شغله. منيح. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بالشباب. راسي يا ابو غالي، شلونك؟ اهلا ابو داي. ايش هاد؟ ايش هالطخون؟ يلا. اهلين وسهلين ومرحبتين اهلا وسهلا بالشباب، اهلا وسهلا بالشباب، اهلين. ميت السلامة. الله يسلمك يا رب. وين ما هلا بشوفك يا اول مرة ها بجيب نفاضة. هذا كريم اول مرة بجيب نفاضة. اهلا وسهلا. شو خالد تشرب مي؟ بنشرب مي. ايش صاير له يا حدا؟ تفضل. صاير كريم؟ ما بعرف. صاير كريم؟ الف صحة يا شباب. الله يخليك. اهلا وسهلا، السلامة، نور البيت يا شباب. بوجودك. بدك حبيبنا. تسلم. هذا بخيل؟ صب له، صب له. هيو هاد مو من عنا. لك بيتك شوب. شلاح خاي شلاح، هات لك شلاح عندك. لا لا خليك يا زلمة، استغفر الله استغفر الله. عجبك الله بخيل هذا. كملنا لسه يعني تشرب؟ بس والله صار عندنا رومانس النهارده خلصت. شراب غيرها. بيت العالي من عينه انه. شراب غيرها 100 صحة. هذا والله ايه؟ لا تتذكر يا ابن اختي من فترة لما تقتلت؟ اي والله يا خال. شلون سحبت الاول يعني هيك وهجمت لك على هدول الاربعة؟ والله يا خال ما فرطتهم كلهم؟ ما كذب كذب فرطتهم ولا ما فرطتهم؟ احكي له للشباب خالد شلون فرطتهم. يا زلمة اسألوا للسمان انت طلعان. يا زلمة هجم عليه اول واحد، ايده الجنتياني ماسخ يضربه كبسة في النطحه. نعم. الثاني بسيف ببطن الجنتياني، الثاني اي والله. ايوه. وهجم لك هذيك. الو الو يا حجي. يا ابو احمد شلون صغيرة؟ والله عنده بس ايدك محمد خير. ما شاء الله الاربعة. ايه يا زلمة. يلا يلا قايم قايم يلا. قاعدين؟ الحجي دقوت لنا ما بصير معه. يا هلا جيتوا لسه؟ على راسي. محمد هلا جيتوا يا زلمة. والله مستعجل. ترجع؟ ان شاء الله. اشوف. يلا. اتركونا يا زلمة ولو اتركنا على سما يا زلمة، لكن كثير بيخرط يا زلمة. مين؟ صلي على النبي. لا لا انا ما حبيت لك ماكو خبر؟ ليه؟ انا قلت لك بخرط ما صدقت. اسمع اسمع طيب اسمع، اخذنا بحنانك لك خال. هدي انا ما قدرت خجله، انا ما حبيت خجله بالاصل. ايوه. لك يا زلمة على داخل وعلى قطع اربعة واربعة، انا مثل الارنب هرب. إيه والله انا زلمة ما عندي لا هيك ولا هيك، انا هيك زلمة بيشتغل معي. انا ابو حسين محمد غير انا بعرفه، ابو حسين زلمة كثير اكابر، اي والله زلمة انا بحبه كثير وبيعرف. الشاب كثير كويس. انا بدي اروح. اهديني يا شاب. تارك المرة والاولاد لحالهم. والله اسأل جيت. لك منيح ما تضل احنا عزابية حبيبي. نيالكم يا اخي نيالكم. لك تركنا يا زلمة هلا عن زماننا يا زلمة. مين ابو خير؟ لك ايه يا محمد خير. ايش هو؟ لك يا زلمة عم يقول لك انه انا ما عندي لا هيك ولا هيك، لك اسالني الي، لك اسالني الي انا بعرفه يا زلمة، لك انا وياه عم نشتغل سوا. نعم. لك ما انه مزبوط يا زلمة، انا ما عندي هيك ولا هيك. ايش عندهم؟ ابوه كثير بلف وبدور. نعم. يا لطيف يا لطيف، انا شد ما بحكي لكم ما لك تركنا تركنا ايش بدنا نحكي لنا؟ ايه ما فقدته يعني دفعت له دينه الحمد لله. ايه الحمد لله. لا يعني ما بحب الدين انا والشغلات هي والشغلات انا بعرف ما بحب. انا فيه يعني بعرف. دي مرة رحنا انا وياه سوا. إيه؟ يعني كان ماما مصرات، قال له بسجل لك انا ولا، قال له لا تسجل، قال له استنى اخذ الرد وارجع. وفيته. خلصت عليه مرة. الحمد لله. هذا الشاب ايش لما رحت انت معه ايه اعطاه شو اسمه صاحب السماعة اللي كان اعطاه؟ اعطاه مصاري. ايه عيونك انت شفته؟ شفته لك اعطاه قدامي. لك يا زلمة تركنا منه لو. ليش بو؟ لك 600 ليرة صار لي شهرين يا زلمة مدينة اياها ولهلا ما عم يعطيني اياها. يعني عطرها هلا تعطاك اياها. لك يا ما اعطاني اياها، انا هيك قلت. يلا خيو ما هي مشكلة، قوم سألنا شيء نشرب يلا جردو. لك يلا يا زلمة بس تكرم. ايش تحب تشرب؟ قهوة شاي؟ قهوة. يلا قهوة قهوة. بعيوني. نعم في قلب ما عاف واحد لما حكى عليه. شلون لك؟ ثواني انا بعرف اتصرف معه. ايه روحي. هيو تعالوا لعندي، تعال تعال عند الشيخ، تعالوا على السريع تعالوا. ماشي؟ يلا. يا عم ايش؟ بعدين في وين قهوتك؟ يا زلمة يلا بدك تعذرني، انا ما بشرب، ما يابا حاج. والله ما بتوجعني. يلا خيو مشكلة، احلى روح والله شب. مين جانا يا ترى؟ قوم طلع. يا دين انت لحظة شيء كيف ما حد. لا ما حكي. لحظة نشوف مين. قوم شوف مين. اهلا وسهلا، مين ما اجى يجي. يلا. ادخلوا جوا، ادخلوا. ايش صار؟ ايش في؟ ادخلوا ادخلوا. ايش صار؟ ايوه هذا الزلمة حكى عليك، وحكى أنا؟ عليك، وحكى عليك. حماد كمان؟ حماد حكى انا عليك. حماد انا حكيت؟ قال انت حريمه، انت من تحت لتحت، أنا انت رفع، ينعم ترى ينعم ترى ينعم ترى.